السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ومرحبا في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم غنحضروا بسبوسة اللي تجي رائعة في المذاق بمقادير بسيطة. وبسم الله نبدأ في تقديم مقادير وطريقة التحضير. اول شيء هنا غادي نبدا في التحضير ديالو هو السيرو اللي غنسقي به البسبوسة ديالي. اللي خصو يوجد هو الاول عندي هنا عصير حامضة، عندي كأس إلا ربع سكر خشن، يعني قياس كأس العنبة. نفس الكأس غنعبر به كأس ديال الماء وربع، يعني كأس وربع من الماء. صافي وغندير الخليط ديالي يغلى حتى يوجد لي السيرو ديالي اللي غنسقي به البسبوسه من بعد ما تخرج، وغيكون تحضر هو الاول وبرد. والبسبوسه ملي نبغيو نسقيوها هي اللي غتكون مازال سخونه. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاج بالنسبه للبسبوسه، عندي 4 بيضات، عندي كأس او لا ياغورت فاني، كأس من الزيت، يعني قياس لجميع الكؤوس هي قياس العنبة، كأس دقيق خاص بالحلويات، كأس سكر، وعندي 2 كؤوس من السميد خاص بالحلوية بالحرشة. عندي هنا قشور حامضة، يعني استعملت الحامض الأخضر كيكون المذاق ديالو زوين وفيه نكهة الحامض أكتر. عندي 2 ساشي ديال خميرة الحلويات وساشي ديال سكر فاني. نبدا هنا بسم الله، يعني هنا المقادير نخلطهم غير بالخلاط اليدوي، يعني ما نحتاجوش كاع الخلاط الكهربائي. ندير البيض ديالي، غنضيف عليه السكر ونضيف عليه الياغورت ونخلطو. غنضيف الياغورت كيف ما ذكرت. هنا بغيت نمشي معاكم يعني مرحله بمرحله. وهاد البسبوسه راه تجي زوينه وحتى الطريقه ديالها سهله وبسيطه، والمقادير متوفرين في كل بيت، يعني ما تحتاجوش بزاف. وكاين بزاف وانواع، يعني عندي طرق مختلفه ديال البسبوسات نحضرهم معاكم ان شاء الله. هنا كيف ما تشوفوا ضفت واحد الرشه ديال الملح، يعني ضروري يعني هنا في الحلويات لابد ما اننا نديرو رشه ملح باش تعدل الذوق. صافي وغنضيف هنا الكأس ديال الزيت، وغادي نخلط باش ينسجم ليا الزيت مع العناصر الاولى اللي خلطت. من بعد غنضيف هداك الساشي ديال الفاني، غادي نخلط باش ينسجم. غنضيف قشور حامض، كما قلت لكم هاد القشور الحامض اللي كيكون اللون ديالو اخضر كيجي النكهه ديالو يعني مركز اكتر. صافي ومن بعد غادي نضيف الكأس ديال الدقيق اللي ذكرت، نغربلوه وغنضيف معاه 2 كؤوس ديال الخميره، غنضيفهم هنا مع الدقيق باش يتغربلوا ليا مع الدقيق. يعني لابد الخميره ما تغربل لانها كتكون محببه. صافي نخلط جيدا، ومن بعد غنضيف 2 كؤوس المتبقيه ديال السميد. صافي هنا من بعد غادي نضيف 2 كؤوس اللي ذكرت ديال السميد خاص بالحرشه، نغربلهم غير باش ما تكونش فيهم شي حاجه وصافي. صافي نخلط الخليط كيف ما تشوفوا الخليط راه تيجي خفيف، يعني ما
ما تقيلش بزاف، يعني عادي. من بعد غنجيب المول اللي غنطيب فيه البسبوسه. عندي هنا المول كيف ما بغيتو، يعني المول اللي متوفر عندكم. دهنته شويه الزبده ورشيته بالسميد. صافي نفرغ فيه الخليط ديالي. صافي هنايا الخليط غادي ندخل البسبوسه ديالي الفران. الفران كهربائي سخون على 180. نشعلو غير من التحت حتى كطيب لينا، وعاد نحمروها من الفوق. بالنسبه للفرن عادي يعني فرن الغاز، غنشعلو عليها من التحت عافيه مهيله، ما مهيلاش بزاف ماشي بحال الكيكه، يعني مهيله عاديه حتى كتحمر لينا. نشعلو عليها من الفوق. صافي هذا هو الشكل النهائي ديالها بعد ما تنخرجها من الفرن. كيف ما تشوفوا راه تجي طالعه، والتحميره ديالها هي تجي زوينه، تجي رطبه. هنا راه تهرست ليا شويه في المول، معليش. صافي غادي نجيب داك السيرو اللي انا حضرت في الاول واللي هو بارد، ونسقي به البسبوسه وهي مازال سخونه باش انها تشرب وما تعجنش من الداخل. يعني ديما خاص واحد فيهم اللي يكون سخون، يا اما السيرو سخون والبسبوسه ولا الكيكه اللي غتسقي بارده، او لا الكيكه ولا البسبوسه سخونه والسيرو بارد باش ما يتعجنش لينا. صافي انا ديما هنا كنفضل انا الوجه اللي كيكون ملامس للمول ديالي هو اللي تندير الفوق، هو اللي كنركز عليه وكنخليه للتزيين الفوق. حتى الوجه العادي ديالها راه كيكون مقاد ومزيان، يعني ما فيه حتى شي حاجه تقدروا تخليوه. انا هنا غير ولفت انني نقلب الكيكه او البسبوسه على الوجه اللي كيكون ملامس للمول. صافي غادي نجيب واحد شويه المربى الخاص بالحلويات ندهن ليه الوجه ديالها باش انها تشد ليا هذاك الشيء اللي غنزين به. هنا بالنسبه للتزيين يعني لكم الاختيار تزينوا باش ما بغيتو. انا هنا غنزين في الجوانب جوز الهند، وبالنسبه للوسط غندير القليل من اللوز افيلي. وانتم كيف ما بغيتو يعني تحضروا تزينوها، يعني اللي متواجد عندكم، يا اما شعيرات ديال الشوكولا ولا كاوكاو كونكاسي ولا مهرمش، ولا يعني اللي بغيتو. ولا كان غير جوز الهند بوحدو ديروه بوحدو، يعني ماشي مشكل. يعني الزين كيبقى على حسب الرغبه. وهذه هي الشكل النهائي، ولا هذه هي الكيكه ولا البسبوسه اللي حضرنا. كيف ما تجي راه تجي زوينه ورائعه في المذاق وحتى في الشكل. غتشوفها من الداخل ديالها كيفاش تجي مهويه وحرشه وهشيشه. كل ما تتبرد كل ما كتزيد ترطاب وكتزيد تولي لذيذه. كنتمنى تعجبكم، وما تنسوش دعموني باشتراك او تفعيل الجرس باش يصلكم كل جديد ديالي، وتخليو لي كومونتير ولايك الى عجبكم الفيديو. كنتمنى تجربوها، فعلا تستحق التجربة. ومع السلامة.